الله ما كنت كنعرفها، قسما بالله. كنت كنقول ليه توا واحد النهار زعما كاينه باش نطيحو في الشبكة فاش يلاه تزوجنا، زعما كاينه باش يزيد يبغيني ويزيد يحبني. كنبقى نشوف، كندير ليه داك اللقطة ديال التامل، كنبقى نشوف فيه نشوف فيه نشوف فيه. كيقول لي qu'est-ce qu'il y a، pourquoi tu me regardes comme ça؟ كنقول ليه toi. كيقول لي qu'est-ce qu'il y a؟ كنقول ليه trop belle، حيت ما كنتش كنعرف فرنسي، كنعرف trop belle. كيقول لي c'est qui trop belle؟ كنقول ليه toi. كنقول لي moi، كنقول ليه oui. كيقول لي c'est pas trop belle، moi trop beau. كنقول ليه oui، moi trop beau. كيقول لي moi trop beau. كنصحاب واش كيصلح ليا، كنقول ليه oui، moi trop beau. خويا يونس، ها انت مختن داير طايله. اول حاجة ختن عا فمك وعرف كيفاش تهضر وعرف كيفاش، حيت ما كترضاوش على بنت بلادكم انها تكون زعما كاينه واخده من غير واحد، حيت نتوما قلالين النفس، عندكم قلة النفس، كتبغيو نتوما تحكموا. ماشي كلكم، ماشي المغاربة كاملين وماشي الرجالة كاملين، باش ما نعممش. انت واحد من دوك اللي قلالين النفس، اللي كيبغي يتصاحب مع وحده يجرجرها من طنجه للقويره ويبغي يعيط عليها ويتحكم فيها ويبغي انها تقدر تدور معاه ويضحك عليها بجميع الطرق، ولكن نهار اللي يبغي يمشي يتزوج يطلب امو تمشي تخطب ليه. هادشي اللي كتبغيو. ولكن ملي كيجي واحد راجل كامل الرجولة كيطبق داكشي اللي كتقول امراة مسلمة ما كتبغيوهش، حيت حنا دابا كتسميو علينا ام شنطه. علاش ام شنطه؟ حيت نتوما زعما حنا مواخدين البراني. راه شحال من وحده بقات تما كاينه 40 عام فراشه. thank you. تخيلوا معايا شحال من بنت سبحان الله العظيم كتبقى 40 عام في المغرب وحتى واحد ما كيخطبها، وكيسميو عليها البيره، كيسميو عليها حكا ما يهضر مع حد، حكا ما كيديها مع حد، حكا هذيك تيتزوجوا بها الناس. اويلي شرفات المراة كتقول لها ما تولدش ليا، ما عندك ما تاخذها، جيب بنت 18 عام. كلشي كيهضر، الراجل يهضر والمراة تهضر. ولكن سبحان الله العظيم une fois كيجي شي واحد براني كيتزوج بها ام شنطه، خاصها تبقى ديك البنت تبقى في داك القنت، ما تتزوج ما يسهل عليها الله، خاصهم يحطوها غير يتنمروا عليها، خاصها تبقى في بلاصتها، يبقاو يتنمروا عليها. هاويلي واش انا اعباد الله ندب هاه ولا هاه ولا هاه ولا ما نعرف. راه كان بالكم انا صغيرة ما شاء الله تبارك الله. راه ماشي كنقول لكم زعما ما شاء الله تبارك الله حيت انا تزوجت، راه الزواج ماشي شي معجزه، لا ماشي معجزه، شي انجاز عظيم ولا شي حاجة، راه عادي، حاجة عادية. راه اللي وصل ليه العمر ديالو كتب ليه الله شي حاجة راه كيتجوز، وحاجه عادية، حاجة normale. علاش كتبقاو تقولوا هذه صغيرة، اويلي هذا باها، اويلي هذا عمها، اويلي هذا جدها، اويلي عباد الله. راه انا بنت 1989، فهموا هاد القضية. راه غير انايا ما كنكبرش، الناس ملي كانوا كيكبروا انا الله اعلم اختي فين كانوا سادين عليا، الله تعالى واعلم. وداك الراجل كيبان لكم مسكين كبير، راه هو مسكين تلقوه بلا وقت، راه ربي بغى يكبروا بلا وقت، راه هو يلاه مسكين عنده اول خمسة. مرة غادي نحمل، اول مرة غادي نحمل ديك الساعة انا ما كنتش عارفه راسي. الراجل كان خدام في الطوبيس ديك الساعة، كنعيط عليه في التليفون ملي كيقرب يجي، كنعيط عليه في التليفون تنبقى نقول ليه جيب لي معاك الكريك، جيب لي البيتزا، جيب لي الكريك، جيب لي البيتزا، جيب لي الكريك، جيب لي البيتزا. هو يجي عندي ويقول لي واحد النهار ويقول لي شوفي اي راني معاوده في اليوتيوب، مسحت داكشي كامل في اليوتيوب، مسحته ما عرفتش باقي اليوتيوب ما عنديش ليه لقانا اختي، حيت انايا ما عنديش الوقت ديال اليوتيوب، فهمتي؟ شنو هو الكريك؟ الكريك هو الشاورما، هو الشاورما، الكباب، الكباب ياك الدريات الناس يقولوا ليه الكريك. انت عندك الوحدة، حنا يلاه عندنا 12 صافي. الدريات هي هادي، كنحاول نزرب شوية الدريات حيت التليفون غيطفى عليا وخصني نمشي للناس. كباب، اي كباب. ايوا صافي هي ديك الدريات جا عندي قال لي الشك انت يا ليا ما تبارك عليا الكريك، الكريك البيتزا، الكريك البيتزا، الكريك البيتزا. صافي هي هذيك. هو يقول لي ياك ما حامل، ياك ما enceinte. قلت لي c'est quoi enceinte؟ قال لي enceinte toi enceinte. قلت لي شو c'est quoi enceinte؟ قال لي enceinte. قال لي enceinte. قلت لي c'est quoi enceinte؟ قال لي او، قال لي est-ce que tu fais le test؟ قلت لي c'est quoi le test؟ انا ديك الساعة الدريات، واحد الدريات قال لك واش تكوني حماره اللي ما تعرفيش ال test، واش ال test الدريات دابا البنات الصغار غادي يكونوا عارفينه. راه impossible الواحد ما كانش مجرب، لا سال مجرب لا تسال الطبيب. الواحد اللي مجرب راه عارف ال test. حيت مجوج وحامل وعاود ولا كيتسنى الاولاد، راه ضروري عارف اشناهي. ولكن الانسان انا ما كنتش كندي اختي في داك الشيء، انا ما كنديش في داك الشيء لانني ما كنتش والده. اش داني انا نمشي نعرف شنو هو ال test ولا ما ال testات؟ ما عارفاش هذا الشيء. وزيدون انايا جاية لواحد الدولة غريبة تاع عباد الله، يعني وما كنعرفش اللغة. هي هو من يوصل لهذيك، من يوصل 38 عام. شكرا لكم البنات. قال لي هو من يوصل 38 عام، قال لك صافي هو شرف، ما بقاش قال لك زعما كاينه غادي يولد في الحياة ديالو الشخصيه. قال لك صافي ما بقاش غادي يولد حيت صافي شرف. وانا نجي انا وانا نسمر ليه، فهمتوا؟ جيت انا سمرت ليه مع انا ديك الساعة اختي، ديك الساعة انايا كانت عندي 28 عام، طالعه في 28 عام، زائد انني يلاه مجوجه، زائد خاصني الوراق باش نصايب الوراق، خاصني الاولاد. انا معاه جيت باش جاية باش دايرة 20، ما كاين لا quatrième ولا cinquième لا sixième في الطوموبيل، جاية امها 20، السرعة ديال TGV باش جاية باش دايره. ايوا صافي، هو ملي سمعني حامله السيد تصدى، صافي السيد تصدى، فرح، تفروح. ايوا صافي الدريات ويهزني. تخيلوا الدريات، انا صافي عشت هذاك الشيء، بقى هذاك الشيء ويهزني. دار لي بحال هكا الدريات، قال لي assieds-toi، assieds-toi mon ange، assieds-toi. قال لي assieds-toi وحطني فوق السداري. الدريات ويجبد واحد سميتو هذاك ما كانت به، داك سميتو كانت به، ويشدني. الدريات غطاني، دار لي بحال هكا وقال لي assieds-toi mon ange، c'est quoi، c'est tu veux quoi، c'est tu veux quoi. قال لي اش بغيتي تاكلي، اش بغيتي، اش بغيتي، اش تشهيتي. دابا ناعس ناعس، صافي خليه ناعس، كيخدم بالليل. صافي الدريات هي هذيك، قال لي اش بغيتي، اش تشهيتي، اش كذا. c'est moi. قال لي oui، قال لي وتيدير لي الكرشي بحال هكا وتيقول لي le bébé، le bébé، lobito، moi papa، la maman. كيقول لي toi زعما كاينه غادي تولي maman. كنقول ليه moi maman. عرفتي جاتني عجب الدريات، وحق الله جاتني عجب انايا زعما كاينه نولي maman. عرفتي تيقول لي toi maman، كيدير لي الكرشي بحال هكا. واحد شوية الدريات اش دار ليا؟ ناض هزني بحال هكايا، هزني وحطني بحال هكايا، حطني فوق ال canapé. كان عندنا واحد ال canapé في المارو. الدريات وغطاني غطاني. عرفتي تيقول لي enfin، enfin، enfin. قال لي زعما كاينه انا ما كنتش كنتخيل راسي انني غنولي اب في هذا العمر. هو زعما كاينه 38 عام عند راسو راه شرف ديك الساعه، حيت انا فاش تلاقيت معاه كانت عنده 38 عام، 38 عام كانت عنده ديك الساعه، قرب يدير 39. قال لك هو فداك العمر ما بقاش كيتخيل راسو بانه غيولي اب، صافي. حيت اش كان لك زعما كاينه هو الشرف. قلت ليه اه ويلي 38، حنا راه باقيين كنطلبوهم متابعين وما جا خطبني ما كيبغيش، كيقول لك انا باقي عزري وباقي خصني ندور وباقي خصني نتمتع وباقي ما كنفكرش في الزواج. حنا اخر واحد كيفكر في الزواج، كيفكر في الزواج اختي من يلاه كيوصل ديك الربعينات، كيبقى يلاه كيخمم، كيقول واقيلا يلا كيبغي يقول هذيك واقيلا، كيقول هذيك ونمشي دابا نرتاح. زعما حتى كتكون باركه مع الدريه كيقول لك نمشي نرتاح دابا، كيكملهاش. ايوا صافي هي هذيك الدريات عرفتي، وقال لي نعسي وجاب واحد الغطايه. سلام زين ديالي، كيفاش كنتفاهم مع راجل؟ راه كيفهمني، راه كنهضر بالفرنسي كنهضر، ولكن عارف هو الفرنسي ديالي معكله، يعني كيعرفها مكربعه مضاربها ضارب امها tension، ولكن كنتفاهم انا وياه، فهمتي؟ حيت هو دابا ولا فاهمني كيفاش كنهضر، وبزاف تاع الناس اكثرية اللي دايرين بيا عارفين الفرنسية ديالي، صافي يعني كنفهم وكيفهمني وحاجه عاديه. راه تبارك الله راه شحال من عام، راه دابا حنايا راه 8 سنين وحنا مع بعضياتنا. يعني مني جيت انايا هو اللي علمني الفرنسيه، خديت من عنده داك الشيء اللي كتب الله وكنهضر بها. يعني راه ملي كنمشي نتقدى كنهضر بالفرنسي ضروري، ملي كنمشي نتسوق، ملي كنمشي مثلا نتسخر، ملي كنمشي للخدمه، ملي كنمشي بزاف تاع الحوايج خصني ضروري نهضر بالفرنسيه. يعني الفرنسية ديالي هي فرنسية غير هي صاحبتي بحال شعبيه، فهمتي؟ بحال دابا ما ديك bonjour madame، انا ما كنقولش بحال هكا، كنجي كنقولها bonjour madame، ça va، لا كنقولها بحال هكايا، هضره عادية غير فرنسية شعبيه، صافي هذا ما كان.